D'abord, غادي نشوفوا deuxième partie اللي هي la relation entre le poids et la masse. هانتوما كما تلاحظوا عندنا دي ماس ماركي. دونك هاد لا ماس ماركي اشاك فوا غادي نبداو نبدلوها. النوبه الاولى غادي نعطيوها واحد لا ماس اللي هي 0.1 كيلوغرام. منين غادي نشوفوا لو بوا ديالها غادي نلقاوه 1 نيوتن. كذلك غادي نشدوا دابا المره الثانيه وغادي نجيبوا اون ماس ماركي ديال 0.2 كيلوغرام. وعاوتاني ملي غادي نشوفوا لو بوا ديالها غادي نلقاو فيه 2 نيوتن. كذلك عاوتاني غادي نبدلوا هاد لا ماس ماركي وغادي نجيبوا 0.3 كيلوغرام. غادي نلقاو لو بوا 3 نيوتن انسي دو سويت. دونك منين تنساليو هاد لي زيكسبيريونس كاملين تنجيو تنشوفوا واحد الحاجه. الوغ شنو هي الملاحظه اللي تنلاحظوها من بعد ما تنقوموا بواحد العمليه اللي هي اننا on divise à chaque fois le poids. Donc غادي نشدو هاد لا فالور on divise à chaque fois le poids sur la masse. Donc غادي نشدو غادي نبقاو نقسمو. الوغ غادي نشدو لو بوا شحال لقينا لو بوا هي 1. دونك غادي نقسموها على شحال غنقسموها على لا ماس. دونك شحال غتعطينا غادي تعطينا 10. عاوتاني كذلك ولا شدينا جوج وقسمناها على 0.2. دونك هادي سي لو بوا وهادي سي لا ماس. كذلك عاوتاني غادي نشدو 2 نيوتن غنقسموها على 0.2 كيلوغرام غادي نلقاو 10. كذلك بالنسبه ل 3.03 غادي نلقاو 10. المهم غادي نديرو فيريفيكاسيون ديالهم كاملين. 4 sur 0.4 هي 10. 5 المهم راه باينه و 6 sur 0.6 est égal à 10. دونك شو تلاحظوا à chaque fois تلقاو même nombre. Alors في هاد الحاله lorsqu'on divise le poids sur la masse, on obtient toujours un même nombre. اللي هو لاحظتوا 10. Un même nombre. Ainsi sur la Terre, on obtient une valeur de 10 ou bien voisine de 10. حيت دابا حنايا خدامين قلت لكم في لا تير. دونك غادي نديرو انتراكسيون انتر تير اوبجي. في هاد الحاله تلقاوها يا اما 10 يا اما قريبه ل 10 مثلا 9 78 9 86 مهم voisine du 10. الوغ هاد لا فالور اللي تتشوفوا دابا نتوما اللي هي خرجت لينا في هاد التمرين 10. الوغ هي ماشي غير في هاد التمرين يعني قلت لكم اشاك فوا غادي تلقاوها voisine du 10 حيت حنا خدامين لا تير اوبجي. هاد لا فالور اللي لقيناها حنايا هاد لي شنو داروا لي سيونتيفيك عطاوها واحد لو نون. دونك لي سيونتيفيك عطاوها لو نون حيت هما ملي داروا لي زيكسبيريونس ديالهم مثلا سور لا تير لقاوها ميم فالور voisine du 10. alors les scientifiques donnent un nom à cette valeur. ils ont appelé سماوها واحد السميه. alors سماوها intensité de la pesanteur. علاش تسمات intensité de la pesanteur حيت عندها علاقه بلا تير. دونك سماوها intensité de quoi. دونك شكون هي اللي سماوها intensité de la pesanteur. هاد la valeur صافي هاد la valeur سماوها intensité de quoi de la pesanteur est représentée par واحد la lettre. alors شنو سماوها واحد لا لتر اللي هي G. alors هاد G هي l'intensité de quoi de la pesanteur. علاش قلت pesanteur حيت عندها علاقه باش بلا تير. دونك هاد لا فالور اللي حنايا دونك حنايا خصنا باش نكتبو G نورمالمون خصنا نكتبو P sur M est égal à G. donc هذه تتسمى intensité de quoi de la pesanteur. donc هاد l'intensité est définie comme coefficient de proportionnalité entre quoi entre le poids et la masse. donc كما تعرفوا هادشي بالنسبه للدرس ديال proportionnalité اللي كاينه في المات.
بالنسبة اللي خصكم تزيدو تفهموا هو أنه دائما le poids et la masse sont proportionnels. دونك بسبب هاد العدد اللي خرج ما تيتبدلش. دونك هاد لو نومبر تيتسمى هو l'intensité de quoi de la pesanteur حيت عندها علاقة بلا تيغ. اللي بغيتكم تفهموا عاوتاني معايا هو ان هاد لا فالور اللي خرجت لينا عاد دابا تتبدل على حساب لي زاستر. دونك باش نفهموا مزيان غادي نمشيو لواحد لا بارتي اللي هي لو غرافيك باش تزيدو تفهموا معايا مزيان. الوغ ديجا طابلو كانت عندنا اشاك فوا لا ماس مع لو بوا ديالها. مثلا هنايا عندك 0.1 كان لو بوا 1 0.2 2 0.3 3 0.4 4 ainsi de suite 0.5 5 ainsi de suite. دونك هاد لو غرافيك اللي تتشوفوا دابا هذا هو لو غرافيك. الوغ هاد لو غرافيك obtenu est une droite. Le graphique est une droite dont les coefficients directeurs هو 10. Donc à chaque fois ملي درنا division ديال le poids sur la masse شحال عطانا 10. alors عاد شويه نمشيو لا بارتي ديال لي زونيتي. دونك حنا نشوفوا دابا غير لو نومبر. alors هاد 10 شنو قلت لكم شنو سماوها لي سيانتيفيك سماوها intensité de quoi de pesanteur حيت عندها علاقه بلا تيغ ou noter شنو petit g c'est pas grand g. alors نمشيو دابا la partie ديال les unités ديال هاد l'intensité. alors بالنسبه للintensité قلنا بان P sur M est égal à G. donc l'unité ديال le poids c'est newton, l'unité de la masse c'est kilogramme. automatiquement l'unité de l'intensité c'est newton par kilogramme. donc هذه هي l'unité de quoi de l'intensité de ou bien هاد الكوفيسيون اللي لقينا في هاد التمرين. alors الخلاصه اللي خصنا اللي غادي نوصلوا ليها بان كاينه une relation entre le poids et la masse اللي هي P est égal à M fois G. donc هذه هي لا relation اللي خصكم تعقلوا عليها مزيان. P est égal à quoi M fois G. donc غادي نتمنى نكونوا عرفنا شنو هو la relation entre le poids et la masse.